هذه قصيدة للشاعر عابر، أحد الشعراء اللي تعاونت معه في بعض أعمالنا الصوتية. حلو. يقول: أسدل الليل جلبابه وساد الظلام، والوله لاح براقه وحنر عده، كل ذكرى لها بين الضلوع التطام، ناتج امواجها ضيقه وصوت انهده، الجفا حال من بيني وبين المنام، ليل جنبي تجافى من طرف مرقده، أتقوى وأنا ماني على ما يرام، لا اعترض طيفه وقف الهجر بوعده، أكره أرد وأعود والمشاعر حيام، واكره القلب لا من حن ولا نده، ليت له لا خلج ولا عصاني يخطام، كان ما حرك الطاري جويد وتده، يحيي الشوق در راس الجروح الجسام، والشعر كل ما طاح الحزين سنده، يسمو المبدع بفكره حدود الغمام، لم تطاصه وتبعده ونال سعده، نظرته للنجوم وخطوته للأمام، ولا بعد كلا تمتونه وقل جهده، أكتبه لا غدا سور المحاني يحطم، واتركه لا عبث فيه الغبي وانقده، بين صمت الحليم وبين كثر الكلام، يغترب نادر الافكار وسط بلده، ان تكلم دخل في دائرة الاتهام، وان سكت طمع فيه اللي بسن ولده، يكره الانتقاد ويكره الانتقام، ويكره اللي خياله مثل راحة يده. يا سلام يا سلام، صح لسانك ما شاء الله، يعني مع الأجواء الجميلة والطرب الجميل من شاعرنا.